Donc عندها من الحيط للحيط. Donc كي نقولوا من الحيط للحيط، donc la dimension، كي تاخذوا la dimension تاخذوا منا حتى لهيه شحال كاين، تزيدوا تطلعوا ب متر 85 للفوق، تزيدوا تاخذوا العرض منا لهنا شحال كاين. بهادي c'est bon، نبداو بهادي هاي اللي كندخلوها في بلاصتها. C'est bon، couper، pause pause. Donc هنا نتقبو les barres تاع les côtés، نديرو لهم 3 trous. Donc نحبطو ب 10 سنتيمتر، نديرو premier trou. C'est bon. Donc هنا هذا ال cadre اللي فيه la paumelle، كاين الجهة اللي تدخل فيها la barre تاع la poignée، وكاينه جهة اللي فيها la paumelle. Donc la paumelle نحيوها، هاي كيفاش تنحيها.